Est-ce que ça capture؟ Normalement ça capture très bien. Est-ce que ال son تاعي راهو يتسمع؟ Normalement راهو يتسمع مليح كاع، très bien كاع. Donc السلام عليكم خاوتي، السلام عليكم خياتي. Ça faisait un moment ما درناش فيديو. Je me suis dit pourquoi pas faire une vidéo sur un jeu mythique pour moi. Mais attendez, قبل ما تبدا la vidéo, je vous conseille de vous détendre, تكسلو ولا بدل ما تشوفش l'image parce que l'image ça va rien à voir مع الاخر واش راح نهضر، parce que واش راح نهضر c'est fait و l'image ça sera du gameplay pur et dur، شغل gameplay على le jeu اللي حنهضر عليه. Bon, si ça t'intéresse باش تزيد تشوق روحك اكثر، je t'invite à regarder ال gameplay، تشوفو en même temps تسمعني. ولا ما قدرتش يا اخي، راك منا راك تدور في فيسبوك وراك تسمع، peut-être كيما يقول لك la nuit porte conseil، ولا ما عجبتكش eh ben خرج من الفيديو. خويا العزيز واش راك دير هنا؟ برك انا avant tout نجيبو هذيك اللي يقولوا عليها التبانيج، شوكولاته والكونديا، تسمى الشيكولا والكونديا نكونستيبي وكرشنا. Attendez là. Donc خاوتي نقول لكم مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي حتكون من نوع تقرير. راك شايف شغل كيما نقولوا هنا تقرير، حنديروا تقرير على لعبة Zelda Breath of the Wild اللي خرجت في la Nintendo Wii وخرجت ايضا في Switch، la Nintendo Switch la dernière. Pour les gens اللي راهو يسقسي est-ce que عنده Nintendo Wii، non، لعبتها ب émulateur انا sur PC باش تفهموا. Donc اللي يلعبوا في émulateur sur PC، كاينين اللي يسياو l'émulateur دقيقة برك parce que انا هدا ما نفقدش، راني مبنج باش ندير خير هكذا نكونو عليه. نقول لكم كاينين اللي يلعبوا هاد le jeu، le jeu ça remonte، normalement le jeu خارج en 2017، رانا en 2018 كيما كنتو تشوفوا خوكم toujours pas d'actualité. المهم les gens اللي تيستاو le jeu قال لك l'émulateur عيان وما طلعليش على ال PC تاعي ولا. Bon نقول لكم بلي c'était à l'époque، c'était des versions bêta تاع هذاك l'émulateur. Maintenant l'émulateur est totalement compatible. انا j'ai fait le jeu، je l'ai terminé، ماشي terminé 100% parce que دوك نفهمكم علاش. Parce que 100% لازم عندك بزاف l'espace في الوقت، شايف شغل بزاف l'espace. Donc l'émulateur avec le temps كاين les mises à jour، كاين تعديلات كيما يقولوا اخواننا. Alors ça permet de jouer avec une config optimale بزاف شابه، surtout اذا زعما نقول لك نقولوا عندك i3 ولا un i5، حي جبد يا من الله كاع ما تسمعش به. على كل حال كاينين des tutoriels على les nouvelles versions تاع CMU CMU، راك شايف. نتمناو انه تروحوا تسيوهم و parce que انا pourquoi علاش راني نهضر على هاد le jeu تاع Zelda Breath of the Wild، parce que قرب شهر رمضان، راك شايف، شهر رمضان، شهر التوبة، شهر الغفران، شهر العبادة، شهر كذا، وشهر الصيام، راك فاهم. بيقول باش تصبر البطن. Pour moi y a pas mieux qu'un RPG باش يجوز الوقت. Je sais pas عليكم نتوما، mais انا ليا ال RPG c'est la base باش الوقت يجوز. Alors je vous conseille هاد le jeu pour le jouer في شهر رمضان، فهمت شغل c'est un autre délire، un autre univers. ماكوش واجدين بزاف بزاف، فيه بزاف des points ورانا رايحين نطرقوا العفايس تاعو على ال gameplay tout ça. Le jeu est immersif. عنده un univers, l'univers تاعو كاش نفهمكم. Est-ce que لاعبين les Zelda من قبل؟ هذا هو السؤال. Bon, اللي لا ماشي لاعبين ولا ils vont du mal مع هذا، ماشي vont avoir du mal, mais ما يعرفوش l'univers. Mais في هدايا هذا كي يدخل déjà غير يعني تكون déjà في واحد une tombe كيما نقولوا كهف، tombeau ماشي كهف، المهم tombeau ما باليش بالعربية والله je sais pas. المهم تكون في داخل une grotte في كهف، يعطوك واحد une tablette ماشي قال زعما الاخر، tablette تاع هذيك l'époque، tablette بلا magie, tout ça. تخرج من ال coffre، تدي حوايجك، les vêtements, les premiers habits, tout ça. طب تخرج يحطك قدام l'univers، يحطك يقول لك هاولك ال jeu، هاولك تحب تو كيما راك بهاد الحوايج هادوما والحطبه اللي تلقاها في الطريق ولا ال manche à balai ولا ça dépend، تحب تروح الدار مع ال boss final. هاو ال boss final، روح الدار معاه. كون فاهمين واش راني حاب نقول لكم؟ شغل un univers هذا ما يسناكش انت، شغل ما يسناكش انت باش يعيش، شغل كلش فيه حي. La preuve تاع انت هذاك وين خرجت démarrage ال prologue مازال ما درتو، هاو ليك ال boss final، تقدر تروح الدار معاه، تغلب ال boss final تما يخلص jeu، ماشي يخلص jeu, bon, jeu immense. المهم c'est un RPG. كمل ال jeu تقتلو، كملت la quête principale، هيا راح يروح الدار معاه، راح قتلو، راح الدار معاه. ال jeu dès le départ يعطيك كاع les clés، هاوليك مطلق دبر راسك، حبيت روح اون، روح chasser، روح كول، روح صيد، دبر راسك. هاو l'univers تهارد، تحب ما ديرش كاع les missions، دور برك. عنده تاني un autre عفسه، الحاجه شغل اللي تخليك تقول يا ربي ديك الخدمه شحال كبيره اللي داروها les développeurs تاع le jeu, c'est que ما كان حتى mur invisible. Qu'est-ce que ça veut dire, mur invisible? Bon, كاين des jeux كي تلعبهم, bon, تشوف une zone، تشوف بلاصه، هاوليك مكان، تقول نروح لهذا المكان، انت تجي رايح شغل ما تقدرش تزيد t'avancer، يبدا يمشي في ال vide، ما كاش كاع شغل هاي الطريق بصح ما تقدرش t'avancer. هذا c'est un mur invisible، شغل ما تقدرش كاع t'avancer. C'est pas محسوب avec le temps زعما كي t'avancer في ال jeu كيما GTA، كان les GTA كي t'avancer في les jeux يعطيك محسوب hop تحلت لك une nouvelle zone. Non, هادي la zone مغلوقه كاع، شغل un mur invisible, la map complète. Le jeu ما فيه حتى mur invisible. تشوف une montagne في طرف الدنيا تسمى وين تخلص النظره تاع عينك في ال jeu eh ben تقدر تروح لها، وكي توقف في هذيك la montagne تزيد تشوف بلاصه اللي هيك حتى وين تخلص النظره تاعك تاع ال jeu eh ben تقدر تروح لها. وكي انا نهضروا على la montagne, tout ça, الجبال، تقدر تسلق اي حاجه. كي تقدر تقول لك تسلق اي حاجه، c'est que تسلق اي حاجه، الشجره، جبله، قلت لك جبل، ennemi، حيط، دار، جبل، واش تحب تسلق، واش تحب. وشنو عندك une barre d'endurance، فاهم واش حبيت نقول لك؟ عندك une barre d'endurance, une petite barre، ماشي قال زعما الاخر، مع الوقت انت développer هذيك la barre comme كاع les jeux تيكسبي فيها. عندك une barre d'endurance، هاد la barre d'endurance كاش نفهمكم؟ الحمد لله يا رب العالمين. عندك la barre d'endurance تاعك تفوت تخلص لك وانت راك تطلع طيح، شايف؟ تسمى ماشي c'est pas Assassin's Creed و le joueur assister pyramide complète يطلعها هكاك على نفسه ما يعياش. هذا كان في grotte، كان. C'est un cryogénisé كيما نقولو حنايا. وكان ال corps تاعو سلك، شغل عاودو داواوه هكذايا، بعد 100 سنة عاود ناض كيما Captain America في l'univers Marvel، شغل cryogénisé. Cryogénisé ناض ب les courbatures، تسمى ما يقدرش جبل كاع يطلعوا على ضربه، شغل عنده les courbatures، ستار l'épaule يوجع. مع الوقت شغل ça se développe هادي الاخر، pardon، ما توليلكش illimité. كاينين des moments وين شوي تطيح، تسمى ماشي كاع assisté، تسمى تاع يا واسمك حبيت طلع هذاك وعاد براسك راه هايليك يعطيها لك. واش قلت لكم، ال jeu يعطيها لك. حبيت تطلع روح اطلع، حبيت suicider دبر هاي طريق، حبيت تروح روح العب ازهى défoule-toi. شوف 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 c'est quoi un jeu. Parce que dernièrement نشوف les vidéastes surtout تاع يوتيوب دزيري entre guillemets, parce que je les encule كاع، je les emmerde كاع. نشوف اللي شغل sont pas des gamers خاوتي. نقولكش مثلا un gamer يعطيك la sensation مثل كان univers، يعرف واش هو يشايد في الماء في يديه كي يكون يلعب، لا عن بالو واش هو شايد، عن بالو واش c'est un gamer، عن بالو واش معناتها. اما تاعنا تاع الجزائر les gamers كي تقول له زعما عطيني critique على un jeu، لا واش يحكي لك؟ ال graphisme. هذه هي un Algérien ولا تاعنا هذوما les youtubeurs كي يحكي يقول له احكي لي على un jeu، يحكي لك ال graphisme. و pour moi les graphismes c'est dernier de mes soucis، parce que هنا في Zelda هدايا ال graphisme au second plan، parce que دايرين cel shading، شايف cel shading اللي معروفه به Nintendo. ال graphisme c'est vraiment pas محسوب بالحاجه اللي تاتيريك في هذا le jeu. صح، لا شغل تشوف une couleur شغل chaude، شغل une couleur شغل surtout مع le coucher de soleil، les rayons soleil، شغل تحس حراره، تحس روحك la couleur douce حنينه. كيف حبيت نقول لك، c'est pas comme les jeux تاع كيما نقولوا حنايا The Witcher ولا Skyrim ولا هاد les jeux Fallout ولا هاد les jeux اللي يعطيك une couleur sombre، راك شايف، ولا gris و tout ça. Non، هذا شغل un univers en couleur riche. شغل حي وعنده une physique، l'univers هذا تاعها ما تقدرش تتخيل. كاش نفهمك une physique، c'est que كي نرفد حاجه في ال jeu نعاود نحطها، est-ce que تقعد مسبونيا هكاك ولا est-ce que elle va s'adapter à l'environnement وتروح؟ هنا par exemple تطلق تحكم une bombe، كاين une bombe carrée اللي تحطها تشد بلاصتها parce que carrée غير اذا حطيتها في حطها bien sûr تقلب، وكاين une bombe ronde تروح ترولي. هادي une bombe ronde تحطها تبدا ترولي ما تسناكش. كاين كاش نفهمكم زعما كي ينوض الريح، قلت لك كي ينوض الريح زعما نقولو هكا، تحكم un bâton حطبه تروح عند le feu تشعل بها النار، تضرب بها الحشيش، الحشيش يلهب، كي يلهب الحشيش بالاكسجين tout ça شغل تجي un courant d'air، هذاك ال courant d'air بال parachute تاعك شغل تقدر، ماشي parachute، c'est un planeur، هذاك planeur شغل كي يبدا ال courant d'air يضرب في الفوق شغل ترفد ال planeur اللي يديجاجي كي تيريك، شايف شغل trop تحط زعما صندوق فوق صندوق يتقلب وترفد حاجه تقعد. كاينه une physique في ال jeu، انتو فاهمين شغل ماشي قال un jeu carré، قال مانيش نهضر un jeu carré قصد به Minecraft، لا non، شغل un jeu ما فيهش une physique. كاينين des tas de jeux ما فيهمش، تحطها دي هكا تبقى هكا، هذا شغل كلش حي كلش ينضبط. وكاين تاني un phénomène تاع زعما نقولو تكون في une place، بلاصه فيها. كل ما تطلع زعما une montagne ولا راك t'aventurer فيها parce que le jeu ما يعطيكش محسوب اسمع روح تشوف هاد la zone découvrir حاجه ما يعطيكش. كاين des tourelles à la Assassin's Creed, bien sûr. هادي شغل ماشي تنتقدها parce que هنا الى راهي utilisée خير من Assassin's Creed بزاف خير من Assassin's Creed. دوك نفهمكم علاش. كاين des tourelles قلت لكم le jeu ماشي assisté. عندك une minimap صح، عندك une map كبيره صح، ما عندكش les icônes وين تروح، يطلقك دبر راسك تهرب ترتق. عندك un système تاع كيما نقولوا حنا les tours، طلع في la tour تاكتيفيها déverrouiller ليك la zone. هي تكون مع الاول la zone verrouillée شغل في la map توليها لك شغل كاع زرقاء ما يبان والو، ما يبانش الطريق ولا. بصح كي تطلع في la tour و déverrouiller تولي تبان لك la route، بصح حاجه ما يوري لك لا وين جاي زعما les donjons لا وين جايين les villages. واقيلا يوري لك والله اعلم les villages والله ما على بالي، محسوب les points d'intérêt ما يوريهم لكش. انت واش دير في هذيك la tour؟ عندك شغل هذيك la tablette تاعك elle te sert de jumelle، تبدا تدور في فوق la tour شغل تبان لك كاع طحطاحه تاع ال jumelle تاع، تبدا تسي تحوس كاش point d'intérêt كاش donjon، غير تحوس تسيليكسيونيه يخرج لك في la map تاعك، يولي عندك في la minimap هاوليك وين راك مسيليكسيوني. تسمى يبعتك انت تحوس، c'est pas هو ال jeu يعطيك. فاهم واش حبيت نقول لكم؟ شغل le jeu n'est pas assisté، براسك شيخ. وزعما نقولوا راك t'aventurer في une place هكاك تمشي تلقى زعما بنيان رايب، je t'encourage باش تروح، ومع الوقت تولي تروح بلا مزيتك parce que عم بالك بلي les développeurs tellement ما بل داروا عفايس تما، بالك تلقى une arme تلقى الاخر تلقى بزاف عفايس، تلقى ماكله تلقى des armes تلقى trop de choses à collecter. تلقى زعما une grotte t'es intrigué تحب تروح، شغل une sensation d'aventure، ماشي كاع تمسخير ولا une sensation d'aventure من A ل Z شاف، ماشي كاع تمسخير. باش نولو هضرتنا اللي كنا نهضروا على l'intempérie. L'intempérie زعما نقول تكون في بلاصه بارده لازم لك شغل des vêtements chauds، تكون في بلاصه سخونه لازم لك شغل décolleté ولا عفايس هكا ديكولتي، لازم لك شغل des débardeurs ولا عفايس هكا، des armes اللي ريزيستيو لل chaud la chaleur. زعما نقولو راك تمشي تصب الشتا تاك لابس une armure de fer، épée de fer، bouclier de fer، وراك تمشي وتصب الشتا وفجأة الرعد بدا يضرب. عباك كي يضرب الرعد وانت تكون ب armure تاع fer، بين parenthèses armure تاع حديد، يتيريك الرعد زود الضربات السلام عليكم، parce que راك لابس حديد وراك في عالي automatiquement كي يضرب الرعد يروح للحديد. هادي c'est connu، راكو فاهمين كيفاش شغل le jeu a été créé، ماشي كاع تاع تمسخير ولا شغل يا واسمكم من الاخر. انا غير راح فهمت انا شغل من الاخر جاي تاع physique، ما tu peux pas tester la physique. تاني en parlant des armures عندك بزاف les armures وعندك des armures spéciales، محسوب des armures يعاونوك في البحر، des armures كيما قلت لك يعاونوك في les montagnes tout ça تاع ال chaud وال froid. خلاص كوندير ندوروها كازوز واقع. وعندك des armures on va dire شغل des armures اللي تشريهم من الحوانت. وتانيت le jeu un très beau système d'économie، تسمى ماشي كيما كاع les jeux كي تجي رايح كيما ال jeu تلقى روحك riche 100%، في un très beau système d'économie، تسمى باش تشري ولا غير مليحه l'économie تاع ال jeu هايله. Donc كيما كنا نهضرو قلت لكم les armes و les armes كاين les armes كاين وين تنحوهم، كاين وين تشرو les armes تاع نيت، les boucliers tout ça، les flèches، les arcs. كاين وين كاش نفهمكم وين تنحوهم les ennemis. زعما ضربت مع des squelettes، كي تنحي تقتلو تولي تضرب بيد تاع squelette، ضربت مع الاخر تنحي تولي تضرب l'arme تاعو. Les ennemis كي désarmer هم، زعما نقولوا un ennemi désarmé، تنحي له سلاحو، يكون راقد. هما كي يرقدوا les ennemis كاع يحطوا سلاحهم، فاهمين كيفاش؟ شغل كاع les ennemis يحطوا سلاحهم، انت شغل ت infiltrer le camp تاعهم، تدي كاع سلاحات وتبدا تقتلهم، ما يلقاوش سلاح، يرفد صاحبو يديرها عليك، فاهمين كيفاش؟ شغل كاين des interactions اللي ما تكونش كاع واجد ليها، شغل ça t'étonne la première fois، شغل tellement le jeu intelligent. وشنو عنده عفسه؟ Les armes en général، كيما l'arc، كيما l'épée، كيما ال bouclier، يتكسروا. عندك un certain moment ت utiliser هم وتكون l'arme اللي تكون غير la Master Sword، هذيك ما تكسرش parce que Zelda la Master Sword depuis le temps هذيك ما تكسرش، mais ينقص l'effet تاعها كي ت utiliser ها بزاف. لازم ت utiliser ها بزاف، ينقص l'effet تاعها ومن بعد عاود يت upgrada normal. وشنو les armes qui se brisent، ça محسوب ça t'encourage باش ترفد قفة سلاح معاك. انت عندك un inventaire spécifique ماشي كبير بزاف، عندك des armes محسوب تشوفهم تقول اوه هادي l'arme نكمل بها ال jeu، هاد l'arme وهاد ال bouclier وهاد l'arc راهم في ال top نكمل بهم ال jeu، حاجة ما تزيد ما حاش نزيد نشري، خلاص اني في la classe. شافين راكم فاهمين واش راني حاب نقول لكم؟ طب يتكسروا لكم اما ديال رب c'est l'arme اللي كنت حاب نضرب بها tout صراحة. علاش قلت لكم système d'économie ما يحبش كاع؟ Parce que ça s'enchaîne، ما يسناكش، تسمى لازم ت stocker، لازم تعاود ت stocker سلاح، لازم تعاود، لازم يتكسروا تشري les armes يروحوا. وتكون انا نقول لك la plus puissante des armes تاع النار ولا تاع la foudre تروح لك، شغل ما يخليكش à l'aise، شغل le jeu te fait pas sentir que خلاص c'est bon عندك هاد stuff، c'est bon هاد stuff دير به تيرو وخلاص. خاطر لو كان يعطيك هذيك la sensation كاين انا قاسمو كاين شغل تاع خلاص c'est bon ما عندي stuff شباب c'est bon ما نزيدش نحوس. انا par exemple في Kingdom Come Deliverance لعبتو je l'ai fini d'ailleurs، j'étais déçu surtout من ناحية تاع l'économie تاع jeu، parce que ماشي même pas في la fin تاع jeu، ماشي même pas في la moitié تاع jeu، في ال début، parce que في ال début كنت نلعب بزاف سراق، فيها système شباب تاع سراقه et tout ça، سرقت des armes des armures، ما نقول لك شغل les best الواعرين كاع سرقتهم. Alors مع وليت كي ندوز على les magasins ما نسحقش نشريها، alors parce que عندي les meilleures armes، les meilleures armes. كنت في ال début تاع ال jeu كي نضرب واحد برك يتصرع un coup، parce que عندي la meilleure arme. C'est là وين حبيت نوصل لكم بلي تاع شغل ça t'en lasse، شغل تنحي لك عفسه من ال gameplay كيما في Kingdom تما تولي غير دراهم يستوكاو، ما عندك ما عندي ما ندير الدراهم. Débloqu يت باش يولي ما يجوا عليش بزاف، débloqu يت باش ما يوليش نجي بزاف، débloqu يت باش اعلم شغل خلاص c'est bon tellement débloqu يت les aptitudes l'économie رابت خلاص، وليت الدراهم غير يتستوكاو ما عندي ما ندير بهم في هذاك le jeu. Par contre هنايا في Zelda تسحقهم، وهنا ماشي الدراهم c'est les joyaux دوك les verts هذوك اللي يعرفوا Zelda يعرفوا bien sûr، كنا اللي كانوا في الحشيش وفي les pots كي ترفد تكسرهم. انا اللي لعبتو بزاف Zelda c'est Link to the Past normalement، لا تاع la Super NES، ايه normalement Link to the Past هو اللي لعبتو بزاف، normalement تاع la Super NES. ماشي اوكارينا، ماشي Ocarina، Ocarina ما لعبتوش بزاف، كانش عندي، كان عند ال cousin تاعي ال Nintendo. المهم Link of the Past normalement هو اللي لعبتو بزاف. المهم هما les joyaux، les joyaux هادوك. لازم تجيبهم، باش تجيبهم تقتل des ennemis، تصيد، la chasse et tout ça et tout ça et tout ça. Donc عندك un autre système, c'est système تاع الكوزينه. الكوزينه pour moi, c'était un délire. يا ربك انا جعت كي يكون يطيب Link, parce que تشاسي، نقولوا حنايا تشاسي الدان، تشاسي العواد، العواد merde، تشاسي الغزال، تشاسي هادوما. Après بلحمهم، اللحم تاعهم يا tu le vends، يا تاكلو هكاك خضر، يا طيبوه هكاك، يا دير به ال recette، محسوب تميلونجي. كاين وين اللحم زعما نقولوا تحب طيبو برك، هو اللحم تاع عود، نطيب غير به العود هكا، يعطيك محسوب un menu تاكلو، يزيد لك les cœurs et tout ça. ولا كاين وين des recettes، كاش نفهمك، تخلط هادي مع هادي مع هادي مع هادي مع شويه champignons، شويه لحم et tout ça، طب يعطيك recette شغل au hasard. ما بالكش وما كاش guide تاع les recettes et tout ça. حوست un guide تاع les recettes، ما صبتش. تخلط بدا. Et je vous conseille ما تحوسوش sur YouTube ولا sur Google ولا يعطيك les recettes, parce que العفسه كاع كي تبدا تخلط وحدك ويجوك les recettes، يعطيك يا une recette تزيد لك خمسه les cœurs جداد، يا une recette تزيد لك l'endurance، يا une recette تزيد لك la vitesse، يا une recette تولي puissant بها. راني نقول لك يا une recette ريجيني لك كاع القلوبه، يا une recette ريجيني لك وتدوبلي لك القلوبه. Trop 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 شغل هكايا شغل. وكي يبدا يطيب تتشهى، تحب تاكل، راك شايف. وزيد je vous conseille jeu في رمضان, c'est pas pour rien. كي يكون يطيب tout ça شغل بنت رمضان، راك شايف، شغل الريحه مليحه، راك شايف. اه le jeu, il est complet في هاد الناحيه. Donc نوصلوا la quête. كاين les quêtes secondaires, les quêtes annexes, bien sûr. كاين la quête principale. La quête principale est simple, un fil rouge تبعو تكملو. La quête principale, on va dire, لو كان تلعب une quête، غير la quête principale، ما نقدرش نقول لك راك رايح تكمل ال jeu كي تلعب غير la quête principale. Même la quête principale ما تكملهاش لو كان تلعبها غير هي, parce que ال boss final يجيك واعر. شايف، شغل لازم au moins تكون مستوفي bien, un excellent stuff باش تروح الدار مع Ganon مع الاخر. المهم اذا تبع la quête principale وحدها، نقولوا واحد 20 ساعه تكملها la quête principale. Mais اذا تحكم ال jeu en général وتحب تكملو، نقدر نقول لك واحد 200 heures هكاك، واحد 200 ساعه، ويا ربي واحد 200 heures هكاك durée de vie تاعو، واحد 200 heures، بالك كتر كاع وبالك قل. المهم قل ما ناسيريلكمش parce que بزاف. Le jeu est immense, rempli des quêtes annexes. كاين des quêtes annexes comme زعما نقولوا يا انا forgeron، خصني marteau، روح جيبو marteau راهو لهيك. راكم شايفين les quêtes annexes تاع en général les MMORPG اللي عندهم هاد les quêtes annexes. المهم كاين des quêtes annexes وين كي تحكم la quête تبدا تقول راني نكاريسي، شغل نكاريسي في ال niveau تاع The Witcher 3، فاهم كيفاش؟ Parce que pour moi, The Witcher 3, les quêtes annexes تاعو un autre niveau. او بعيد بعيد بعيد. كاين تجي فيديو على The Witcher 3, les jeux à conseiller, parce que The Witcher 3 انا je l'ai fini العام اللي فات بركا. كان عندي انا The Witcher 3, je l'ai téléchargé كي خرج، بديت نلعبو كي خرج، ما كانش عندي الوقت، ما قدرتش نطرق له وبان لي لقيا. Après واحد صاحبي بدا انسيستالي، قال لي واك غلط، وش بيك غلط، نلعبو. Alors je l'ai commencé fin رمضان, je me rappelle، واقع les deux derniers jours ولا dernier jour تاع رمضان، ما طلقتوش حتى كملتو كاع. كي كملتو كاع je me suis dit يا رب واش كنت مخلي مورايا، رمضان كاع نجوزو هكاك فال vide قاتلك وما كان والو، واش كنت مخلي مورايا. المهم tellement le jeu ماشي مانيش نهضر لك côté beau graphique, côté beau في ال narration تاعو، في les histoires، في الحكايات تاع surtout الحكايات تاع les quêtes secondaires. يا رب اللي تقدر تقول هادي نديرها quête principale، عندها ال niveau تاع quête principale، شغل tellement مخدومه, bien cherchée, bien travaillée، تحس ال niveau في l'écriture خو. Assassin's Creed Origins حب يدير العبسه هذه تاع les quêtes annexes يكون عندهم هذا ال niveau. Ça va، ما نقولوش عنده niveau The Witcher bien sûr، mais ça va، mais ف Zelda Breath of the Wild كاين des quêtes وين يا حبيبي تقول راني نكاريسي في ال niveau تاع The Witcher وبالك حنهرب كاع، بصح ما شنو ما تهربش. كاين des quêtes وين يحطوك وحدك في واحد la quête، يحطك وحدك في واحد l'île، stuff كاع راح وراك في واحد l'île، وما نزيد لكمش هاد la quête pour moi يا ربا هاد la quête survie فيها باك وشنو يا ربك، هاد la quête طويله. C'est bon، ما نزيدش ما نزيدش ما نزيدش ما نزيدش، parce que pour moi هاد la quête راهي niveau لهيك فوق الفوق الفوق الفوق، وما تسيش تباع وما تسيش تكروشي وما تسيش تلحق. كاين ديك كاين محسوب كاين les quêtes تاع les temples Sheikah، c'est ça، Sheikah tablette Sheikah ولا les temples Sheikah، non tablette Sheikah و les temples، المهم تاع هادوك les temples Sheikah des temples شغل des petites énigmes. كاين واقيلا 99 temples ولا هافسه هكا 99 temples هكا، des petites énigmes ديرهم يعطيك تما ال gardien تاع ال temple يعطيك واحد une boule، كي طم quatre boules تقدر يا تزيد الروح قلب يا تزيد الروح l'endurance، راكو فاهمين؟ كل ما طم quatre boules دير، كل ما دير quatre temples alors تريكيبيري quatre boules عندك le droit تزيد لروحك يا قلب يا l'endurance، يا fur et à mesure fur et à mesure راك développer. هادي شغل باش تطلع ال niveau روحك، parce que لو كان تروح الكانون تقلوبه او يضرنيك يا صاحبي، ما تقعدش يا ب 12 نقلب وما تفريهاش. وكاينين كاينين les ennemis اللي نخليهم لكم، je vais rien vous spoiler اذا كو حابين ديروا le jeu bien sûr. كاين des ennemis وين les centaures، la première fois كي دارت مع centaure je me suis dit يا ربك اش راني رايح نغلبو. C'est bon، ما نقدرش نزيد لكم فوق هادشي، ما نقدرش نزيد لكم. كاين بزاف عفايس، وكاين les quêtes تاع les Kuriboh. Les Kuriboh هادوما c'est des petites créatures تلقاوهم في ال jeu. الاخرين les temples كاين 99، هذاك les Kuriboh كاين 999 في ال jeu. La grande map هادوما ils sont partout، شغل زعما تلقى بحيره، bassin كما نقولوا حنا عندنا bassin، تلقى به داير الحشيش داير sac، تشبك في ال bassin تشبك في الوسط يخرج لك Kuriboh. شغل des petits détails تشوف باللي حاله هاي ليك زعما نقولوا trois statues ورافدين شغل قفه، on va dire قفه باش تفهموني كاع، trois statues وحده قدام وحده رافدين قفه، وكل قفه فيها تفاحه، وفي الوسطانيه deux statues عندهم في القفه تفاحه، وال statue الوسطانيه ما عندهاش تفاح. طاح تحكم حبه تفاح تحطها في statue هذيك شغل يخرج لك شغل des petites énigmes هكا يخرج لك un Kuriboh. هادوما les Kuriboh كيف كيف la même chose، بصح شنو كل quatre Kuriboh récoltés عندك droit تزيد في l'inventaire تاعك باش تولي تقدر ترفد plus d'armes plus de. انا pour moi je vois pas l'intérêt غير اذا طحتو فيهم محسوب comme par hasard هكايا ديروهم، mais pour محسوب زعما تخدموا راسكم تحوسوا باش تكبروا l'inventaire، je vois pas l'intérêt علاش تكبر l'inventaire تاعك. ما نقدرش، ما باليش. تاني واش نفهمكم كي تكونوا دوك تقول كيما قلت لكم دوكا 999 Kuriboh واش ندير به، ولا 99 temple، شحال كيفاش دوك انا هادو ما حنصيبهم انا تما شغل نقعد نحوس. يبان نقدر نقول لك يا حبيبي كي تكون تحوس ماكش رايح تحلب كاع، parce que l'ambiance تاع ال jeu tellement immersif tellement. تعيشها، تعيش l'aventure، تعيش المغامره. ما تحسش كي تكون تحوس وتكون هكا، parce que ماشي ال jeu اللي يقول لك يا واسمك هاك حوس، إيه انت اللي تقول ال jeu اني حاب نحوس. انسى واش لاعب من قبل، انسى les Assassin's Creed، انسى les The Witcher، انسى les Far Cry، انسى كاع هاد les jeux assistés تاع واسمك point A، انسى les Just Cause، انسى كاع هادو les jeux assistés، انساهم. Point A point B، انسى. انت اللي découvrir كلش، وانت اللي دير كلش، وانت اللي تحوس على كلش. ما capable tu vas capable ما حيغيبوا لك trop de quêtes، tellement شغل ما تكونش عن بالك واش دير، tellement l'univers est riche ومعمر، و l'ambiance du jeu، la musique، تكون الخلوي. تروح تروح تروح. انا نقول لك، انا كنت نقبضو، نوض الصباح نلعبو، نلقى روحي 3 تاع الصباح، 2، وانا غير مازال هكا. Oh, ça fait longtemps un jeu ما دارليش كيما la sensation اللي لعبتها كيما Zelda. D'ailleurs ma manette شريتها على جال Zelda، parce que ب clavier impossible تلعبها ب clavier. هذا bon باش نقول لكم، clavier impossible. رحت شريت une manette professionnelle غير على جال Zelda. وجيتي واحد الوقت كنت حنشري Nintendo Switch على جالو برك، باش تشوفوا كنت حنديرها. بعدا شغل ومن بعدا خرجت la mise à jour تاع CMU تاع اللي يولي parce que كان CMU يوتيليزي ال core تاع يوتيليزي لك un seul core برك من ال processeur، ما يقدرش يوتيليزي فوق deux ولا trois. و comme انت عندك plusieurs cores في ال processeur، ما يوتيليزي لكش كاع la config تاعك، شغل محصور. C'est pour ça كان يلاقي الناس كان الاخر. Avec les mises à jour و les patchs graphiques، eh ben صديقي تولي تلعبوا ب 30 jusqu'à 40 FPS، 60 ما نضمن لكمش les 60 تقيسهم، parce que لازم لك وماشي لازم لك انت le CMU ما راهوش configuré، parce que le jeu ماشي تاع PC. لو كان موبتيميزي على حساب PC تقيس 60 FPS. انا par exemple قيس les 60 FPS في les jeux، بصح انا comme le jeu ماشي dédié PC، ماشي موبتيميزي ال PC، تسمى CMU سي يوبتيميزيوه ال maximum باش تقدر تلعب في les bonnes conditions. Donc j'encourage العباد اللي jamais ما لعبوه ولا لعبوه وجاهم يلاقي ولا جاهم يرامي ولا جاهم يفريزي بزاف، نقول لكم يا عباد، je vous conseille هاد le jeu، parce que avec les mises à jour تاع CMU، le jeu a complètement changé، تولي تلعبوا à l'aise. وزيد باش بالك ça les intéresse ولا، le jeu est doublé en français، فيه un doublage français. Bon، ماشي كاع les personnages يهضروا، كيما Zelda ما يهضرش، كيما les paysans ما يهضروش الكتيبه، mais شنو les cinématiques doublées en français et un très bon doublage، شغل immersif doublage. ما bon، le doublage français، pour moi les Français عندهم les meilleurs doubleurs. عربيه ما نقدرلوش doublage عربي انا، كيما نقولوا حنا des films doublés en arabe ولا des dessins animés doublés en arabe، ما نجمش. Les Français عندهم les meilleurs doublages. مش نهضر في la VO، parce que دير واش دير، la VO reste la mieux، mais en termes de doublage، les Français sont les best. راح شوف زعما نقولوا un Naruto، راح شوفوا en anglais يا حبيبي تخرج، راح شوفوا en allemand تتقلب كاع ماشي تخرج. شوفوا en تشوفوا en français، c'est immersif شيخ، ما عندك ما تحكي لي. Les Français sont très bons في ال doublage، parce que من زمان هما يديروا ال doublage. كيما نقولوا les Anglais، tout ça، ماشي من زمان هما يديروا ال doublage، parce que Hollywood c'est en anglais، ما عندهمش محسوب des écoles de doublage professionnelles كيما les Français. المهم، on va dire c'est tout ce que j'avais à dire على ال jeu. شحال راهي دوكا la vidéo؟ 39 minutes، ça va. On va dire شغل هذا واش كنت حابب نقول على ال jeu. Malgré tout كاين بزاف عفايس ما حبيتش نقولهم، كيما نقولوا حنا ماشي les dragons، c'est محسوب ايه، c'est on va dire des dragons اللي تليبيريهم العواد باش تشوفوشي. L'intelligence تاع l'IA, c'est les ennemis باش تكون عندكم l'intelligence تاعها, les boss, y a trop de choses à dire. هاد العفايس ما حبيتش نقولهم pour pas spoiler. هضرت برك على الاخر على هضرت لكم على قسامو. ها انا عاود راح لي مراسي صح. المهم ال lion هو سبع في ال corps تاعو, تسمى كيما نقولوا حنا ولا دوك تاع la mythologie grecque هذاك, بصح كبير, géant, one shot. باش نقول لكم هكا هذاك l'ennemi كي تلاقى به, surtout تاع spécialité électrique, one shot. يا لو كان تكون في طرف الدنيا تهرب عليه غير اذا هربت على la zone تاع ال combat, mais تكون في la zone de combat, سيدي في ال flèche يتيريها للسما طيح لك direct عندك, one shot, one shot, ما يزيدلكش. ولا شارجاك غير السلام عليكم, محسوب جاي يجري يشارجيك. اسمها تكنيك لازم تلعب له هذا. C'est tout ce que j'avais à dire على Zelda. عباد والله je vous conseille كاع محسوب لي تفرجوا la vidéo. Malgré tout, je sais pas اذا يوصلوا هاد la 39 minutes, parce que apparemment le format vidéo longue ما يعجبش الكثير لانهم يفضلون يشوفوا فيديوهات قصيره. راك فاهم واش حبيت نقول لك؟ انا نقول لكم هاوليك و surtout les vidéastes youtubeurs algériens, oh là là, oh là là, شحال تنفخوهم ليه. اوف اسكت برك, راهم يتنفخوا, يا ربك شحال تنفخوهم. اه لا لا تنفخوا, اصبر اصبر. اوف او المهم نتمنى لكم الحياة السعيدة ونتلاقاو عن قريب ان شاء الله. هاي السلام عليكم. اي oh yeah.